كان عنده سؤالين: الطريقة المثلى لحفظ القرآن والطريقة المثلى لتثبيت هذا الحفظ. الحقيقة نتكلم عن موضوع تثبيت الحفظ لأنه سيردنا عدة أسئلة حول هذا الموضوع. نعم. فحينما نتحدث عن تثبيت الحفظ نتحدث عن شخص حافظ. نعم. يعني يملك موضوع الحفظ، ونريد هذا الحفظ نثبته. نعم. فنضع البرنامج على الصورة التالية. أرجو من المشاهد أن إما أن يكتبها أو يستوعبها تماما حتى لا نعود إليها في نعم. البرنامج مرة أخرى. نعم. نقول تثبيت الحفظ لا بد أن يوجد حافظ، فنبدأ المشروع في أول الشهر. نفرض أن هذا الحافظ أو نفرض عليه أن يستطيع قراءة 3 أجزاء كل يوم. 3 أجزاء كل يوم. فنطلب منه في أول يوم في الشهر أن يقرأ 3 الأجزاء الأولى كل يوم مرة بصوت مرتفع في المصحف نظرا. نعم. لمدة 30 يوم يكررها فقط قراءة خلال الشهر من المصحف فقط. من المصحف بصوت مرتفع. نعم. 30 يوم كل يوم يعيدها لمدة 30 يوم. فإذا انتهى 30 يوم، انتهى الشهر، يبدأ في 3 الأجزاء التي بعدها ويقرأها نظرا في المصحف بصوت مرتفع لمدة 30 يوم. نعم. وهكذا يختم الختمة في 10 شهور. نعم. فيكون قرأ كل جزء 30 مرة نظرا بصوت مرتفع في المصحف. احفظوا هذا يا إخوان. نعم. يكمل في الختمة الأولى في 10 شهور. نبدأ الختمة الثانية. نعم. يقرأ 3 الأجزاء الأولى كل يوم مرة من أول الشهر لمدة 20 يوم. لمدة 20 يوم. ثم في 20 يوم التي تليها يقرأ 3 الأجزاء اللي بعدها، ثم التي تليها في الأجزاء التي بعدها، وهكذا. فحينما يختم الختمة نبدأ الختمة الثالثة ويقرأ 3 الأجزاء نظرا بصوت مرتفع في المصحف لمدة 15 يوما، وهكذا حتى يختم الختمة، فتكون هذه الختمة الثالثة. فيكون قد قرأها أول مرة 30 يوم، ثاني مرة 20 يوم، ثالث مرة 15 يوم، فيكتمل عنده 65 يوم. يكون ختم الختمة 65 مرة، فيثبت حفظه تماما. نظر فقط. نعم. هذا طبعا لا علاقة له بالدرس الذي يقرأه كل يوم، ما لنا علاقة به، هذا بس لتثبيت الحفظ. نعم. ويشترط أن يكون حافظا حتى يثبت الحفظ، يعني مو بادئ يحفظ. أما الطريقة المثلى لبداية الحفظ وهو حسب قدرة القارئ، إن كان يستطيع يقرأ كل يوم صفحة فهو سيختم في 20 يوم، وإن كان ما يستطيع فيحفظ نصف صفحة ويختم في 40 يوم، كل 40 يوم جزء، وهو شيء طيب. لكن يلزم مدرس يقرأ عليه الدرس قبل الحفظ. شخص لا يتعلم من الشريط ولا يتعلم من الإذاعة إلا من شخص حافظ، يقرأ عليه الأسطر هذه التي يريد أن يحفظها، ثم يبدأ في التكرار ويلصق الآيات في بعضها البعض بالتكرار حتى تكتمل منظومة القرآن الكريم في الأسطر التي أراد حفظها وتحفظ. هذا فيما يتعلق بالحفظ. أما التكرار فهذا وجه آخر، لعل الوقت لا يتسع لكل الأسئلة، ولكننا أجبنا عن مشروع تثبيت الحفظ ومشروع طريقة الحفظ. فمن يستطيع أن يحفظ كل صفحة فسيختم في 20 يوم جزء، ومن لا يستطيع فليحفظ نصف صفحة ويختم في كل 40 يوم جزء. نعم. طيب.